سلام البنات، صباح الخير، صباح النور عليكم. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. واليوم فيديو جديد وروتين جديد والفيديوهات اللي كيعجبوكم ودائما مع الروتينات. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اول حاجة البنات، ما تنساوش ديروا ليا واحد like وتخليوا ليا واحد commentaire فيه اي حاجة بغيتو. حتى الا ما قدرتيش تكتبي commentaire فخلي ليا غير like وقليب هكذا باش نعرف راسي انني عزيزه عليكم كيف ما حتى نتوما عزاز عليا. ودائما كنحاول ما نغبرش عليكم، واخا بيني وبينكم كنغبر شي شوية، ولكن البنات والله الا غير مع الوقت ومع الجو ومع هاد المرضى وراكم عارفين. قولوا لي بعدا كي دايرين مع العطلة، كي دايرين مع الصداع ديال الدراري الصغار. انا البنات ما نكذبش عليكم، فاش ما كتكونش المدرسة كتخلي بلاصتها كبيرة. بالنسبة لي انا وكاع الامهات كنظن نفس القضية، خصوصا اللي عندها وليدات صغار راكم عارفين. انا ادم صراحة من النوع اللي مولف ال système ديال المدرسة كيفيق ليا بكري واخا العطلة، وراكم عارفين الا فاقوا الوليدات بكري فضروري خصك تنوضي بزز منك شوية. كيقول لك بغيت نفطر شوية، بغيت نمشي هنا، بغيت نشرب، بغيت، راكم عارفين. المهم الله يهديهم الله يحفظهم لينا يا ربي. هاد النهار صباح ادم يا لاله قال لك والو، دير لي ماما les pancakes نفطروا بيهم، وقال لي نصايبهم معاك لانه هو تيحماق على les pancakes. وقلت زعما ندير ليه خاطرو هذا النهار ونخليه يصايب معايا les pancakes. هذا النهار فايقه راشقه ليا انا وياه وفرحانين، لانه هذا النهار ان شاء الله غادي يلعب المنتخب المغربي ان شاء الله يا ربي تكون مربوحه وحنا متفائلين خير، وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير وحظ موفق للاسود. فهنايا كما قلت لكم بالنسبة les pancakes، الوصفة غادي نقولها لكم ساهله وكتنجح معكم من اول مرة غادي تستعملوها. انا هنايا درت واحد البيضة، درت واحد sachet ديال ال vanille، ودرت واحد البنانه معستها مزيان. غتبان لكم في الاول حطيت السنيده، ولكن راه ما درتهاش البنات، حيدتها من بعد ما درتهاش نهائيا لانه درت بنانه حلوة فما بغيتهمش يجيوني هكذا حلوين بزاف. الا درتو البنان يكفي زعما ماشي ضروري ديروا سنيده. ومن بعد كتزيدي واحد ربع كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الحليب، وكتخلطيه هكذا مزيان، وكتزيدي عليهم بالنسبة للدقيق على حسب الخليط حتى يجيكم الخليط بحال ديال الكيك شوية يكون عاقد، وواحد sachet ديال الخميره صافي، وكتخلطوها هكذا غير شوية بيديكم. انا هنا عطيت لادم حتى هو زعما قال لك تيخلط تيوريكم كل شوية كيشوف في الكاميرا كيقول لي ماما نوريو البنات، كنقول ليه غير زيد ولدي البنات كيشوفوا. المهم هنايا خديت هاد المقيله هادي باش نبدا نعمر فيها. بالنسبة للبوطه البنات كديروها مهيله، يعني كتشعلوها وكتنقصوها على اقصى درجه باش هكا كيطيب لكم البانكيك على المهل وما تيجيكمش معجن. هنايا راه تا هو قال لك والو نعمر معاك هاد الدوائر. المهم خليت المقيله تسخنات وحاولت هكذا نشد ليه في يديه لانه المقله سخونة، وعمرنا هكذا وبدينا كنطيبوا. عرفتوا والله الا البنات كيفرحوا الوليدات الصغار فاش كديروا معاهم بحال هاد les activités، بحال هكا مثلا تخليه يصايب معاك شي حاجة في الكوزينة الا كان مثلا تيعجبو يدخل الكوزينة. ماشي عيب انه واخا وليد هو انك تدخلي الكوزينة شي حاجة عادية، ولا مثلا تعطيه مثلا شي حاجة يقشرها هو بيدو بوحديتو. انا صراحة كنخلي ادم كنعتمد عليه في هاد الحوايج وتنخليه يتعلم منهم. المهم غادي نكملوا les pancakes ديالنا نطيبوهم نمشيو نفطروا ومن بعد نكمل معكم الفيديو. انا مازال مع المعاناة ديال ال télécommande. شوفوا هذه ثاني عاودت يلا خديت هذاك النهار تقريبا غير شي يومين هادي باش نجربها. هذه كتخدم tactile، شفتوا فيها هاد البلاصة هنايا كتخدم tactile وفيها بحال ال clavier، صراحة دايرة بحال ال clavier ديال ال PC، وفيها شحال من حاجة، وفيها زعما القنوات، فيها فين تكتبي، فيها بزاف ديال الحاجات، كتخدم بزاف ديال التلفازات. ولكن هاد التلفازه يا اختي اللي عندي والو، حرمات حلفات هاد التلفازه لا بغات تخدمها شي télécommande. المهم ف كنت باغا ناخذ واحد décodeur، المهم قالوا لي خدي décodeur دوك الصغيورين اللي كيكون تلصق هكا في التلفازه وبقي خدمي بال télécommande ديالو. ولكن الاشكال اللي عندي انا هو انه هذاك ال décodeur الا خديتو خاصني télécommande ديال التلفازه باش ندخل من ال programme التلفازه لل programme ديال ال décodeur. فانا عندي المشكل دائما في ال télécommande وما لقيناهاش. عرفتوا راه ما خليت فين قلبت، راجلي حتى هو زعما قلب في اسبانيا تما ما لقاهاش كتباع هكا واجدة، من غير ان لقيناها في واحد ال site. ومازال دوك الارقام اللي تيكونوا فيها في التحت واحد الرقم مغير، يعني ماشي هي 100%. خصنا نجيبوها عاوتاني ونصدقوا ما خدامه ما والو، والثمن زعما غالية شي شوية، دايرة شي 350 درهم. يعني ما والله ما عرفت شنو غنديروا حق الله. انا كيبان ليا من هادشي كامل قلت لراجلي صافي نشريو تلفازه اخرى، وهادي نخليوها غير هكا كتشعل بالقناة اللي فيها فقط، يعني ما عندنا غير نشريو تلفازه اخرى. والله الا زعما الناس اللي كيشريو بحال هكا داكشي من على برا صعيب، ما كتلقايش ال pièces ديالو، ولا خسرات لك ما كتلقايش هكذا télécommande. بزاف البنات اللي قالوا لي ديها عند شي واحد يصايبها لك، راه ديتها البنات ما خليت فين ديتها، قالوا لي لا والو تحرقات ليها، ما عرفت واحد اللعيبة فيها تمايا، قالوا لي ما كاينش ال pièce ديالها وما كتصايبش. donc هادي غير ردها لمولاها حتى هو، حيت درت معاه الا ما خدمتش ليا غادي نردها ليه. عرفتو هادي دايرة خلاها ليا ب 150 درهم، زعما راه غير ال télécommande ات زبالة الفلوس اللي كنخسروا فيهم. المهم غادي نرد ليه هادي وصافي، نخلي داكشي حتى ناخذ تلفازه اخرى. ودابا غادي نخرجوا. المهم عاد وجدنا راسنا انا وادم. اختي انا عاد غنبان لكم، عاد غنقول لكم صباح الخير وكي صبحتوا كي دايرين، كلشي مزيان. عرفتو قتلني الرواح وقتلاتني الشقيقة. عرفتو يا البنات ما شكيت عليكم الشقيقة، عرفتو واش دايرة ليا هاد الايامات، ما عرفتش واش هاد الجو ولا زعما راه ما تنخرج كاع في الشمس ما حتى شي حاجة، ولكن تيشدني غير النص ديال راسي، يعني النص لهاد النص اليسار هو اللي كضرني عينيا ودنيا الدرسه، عرفتو كينوض كامل النص ديال راسي. حتى خديت واحد الفانيد كنت اللي دوزت شحال هذا عليها، وكنخرجوا ليا الطبيب صافي. فاش ما بقيتش كناخذو زعما واحد مده هادي ما شداتنيش، ولكن عاوتاني هاد يومين هادي ما نكذبش عليكم ما كنعسش في الليل حتى خديتو، والحمد لله بعدا اليوم شوية. داكشي علاش قلت نوض نخرج نبدل الجو، ما نبقاش هكا ناعسه غير المرضى. راكم عارفين فاش كتكوني مريضه وغير ناعسه في الدار داكشي غير كيزيد عليك اكثر. المهم وجدت راسي انا وادم، لبست عليا ال manteau لانه كاين شوية ديال الريح وخاص عاوتاني يضربني البرد، اصلا اختكم مروحة سمعوا غير صوتي غنزيد عاوتاني. حنا جينا البنات لواحد السناك باش نتغداو، هذا هو السناك المفضل عندي، كيديروا ماكله زوينة الصراحة. وجدت ادم جا واحد شحال هذا ما خرجتوش، ودابا جا باش يشوف، قال لك شوفوا هاد الموني كيشوف حتى هو، قال لك باش غيتغدى. شنو شفتي يا ادم؟ شنو شفتي؟ اشنو غتوريني انت؟ راه باينة الاكلة المفضلة ديالك شناهي. هذا راه الاكلة المفضلة ديالو هي الطاكوس، ولكن قلت ليه ما يديرش ليه les sauces، كنبغي يعطي ليه غير ناشف. ياك ادم؟ مخصص قدكم. المهم البنات خديت انا بيتزا fruits de mer وادم خديت ليه طاكوس. اشنو غتخيل؟ هذا الطاكوس. يلا سخون، باقي سخون، باقي سخون والله. ايوا في هذا الوقت البنات راني جيت للدار. المهم جيت معايا شي تقديه كانت خاصاني للدار، درت منها حجه وزيارة، منها خرجت نبدل شوية الروتين ديال الدار، ومنها مشيت تقديت داكشي اللي خاصني في الدار. المهم كما شفتوا معايا راه حنا تغدينا انا وادم في واحد السناك، ومشيت ديتو هكا لعب شي شوية في دوك الطوموبيلات وداكشي. المهم ما صورتش لكم لانه déchargea ليا التليفون، ديتو لعب شي شوية، ومن بعد دزت للسوق تقديت داكشي كامل اللي خاصني. واخا صراحة تسخت مع ادم شي شوية، راكم عارفين الدراري الصغار صراحة ما كيليقش ليهم انكم تخرجوهم الا كنتو باغيين تقداو. انا صراحة هاد القضية ما كنديرهاش، ولكن اليوم ما كانش راجلي فاضطريت باش نخرج انا وياه بوحديتنا، وقضيت الاغراض ديالي. ومن بعد جيت هنايا كنت كنقطع ليه هكذا واحد التفاحة باش ياكلها. ادم صراحة واحد الحاجة اللي ما كتعجبنيش فيه، ولكن حتى انا في هذه القضية كما عارفين انا ما عنديش مع ال dessert وما كناكلوش، قليل كناكل يعني شي حوايج قلال في ال dessert. ما عرفتش البنات انا هكا دايرة، يعني من صغري هكا دايرة، نقدر نشربوا عصير وما ناكلوش هكا، يعني ناكلو عادي. فادم خرج ليا في هذه القضية، حتى هو ما عندوش مع ال dessert، واخا كنحاول ما امكن ندخلو ليه في هكذا، مثلا بحال الصباح درت ليه les pancakes فيهم البنان، كنحاول ندخل ليه في شي كيك في شي حاجة، لانه عارفه ما كياكلش ال dessert هكا نقطعو ليه زعما وياكلو، الا بعد زعما انواع ديال les fruits هما اللي كيعجبوه فقط. اما زعما ال dessert عامة كامل لا ما تياكلوش ليا كامل. والله الا البنات بعض المرات كنصيفطو معاه l'école. وتيرجع ليا هكاك في البواطه كيف ما صيفطو، ما تياكلوش، واخا تنحاول معاه ما تيبغيش ياكلوا ليا. وداكشي علاش كنحاول نقولبو مرة مرة، ندخل ليه بحال هكذا. الا درت شي كيك مثلا ندير فيها التفاح ولا ليمون ولا banane ولا اي حاجة كانت عندي في الدار. درت مثلا les pancakes كيعجبوه صراحة، كندير فيهم بعض المرات اكثر من banane، كندير جوج ولا ثلاثة، باش هكا غير نحاول انني ندخل ليه les fruits، لانكم عارفين راه ضروري الخضرة وال dessert راه شي حاجة مهمة، باش انهم خصوصا هما راه زعما وليدات صغار ضروري باش يكتمل النمو ديالهم. هنايا كنت جبت معايا الكبده ديال الدجاج وشوية ديال la dinde، درتهم هكذا في الملحة لا اسمحوا لي ماشي الملحة، في الخل والماء، خليتهم يترقدوا شي شوية، عاد من بعد نغسلهم ومن بعد نديرهم في الفريغو ديالي. هنايا كنت كنقطع العشاء، غادي ندير العشاء بكري بكري، لانه قلت لكم انه اليوم لاعب المنتخب، فما بغيتش صراحة شي حاجة تبرزني ولا تشغلني، وراكم عارفين من ورا فاش كان كيسالي الماتش ولا شي حاجة صراحة كنكون عكزانه باش عاد نوض الكوزينة ونوجد العشاء. فقلت غادي نصايب ليهم العشاء اليوم خفيف ظريف، داكشي ديال الخفان زربان كيتوجد في 5 دقائق، وباش يبقى لي الوقت باش نجلس نتفرج على خاطري. غادي ندير لهم غير ساندويتشات هكذا ب la dinde، هذاك اللي جبت معايا مشرمل مقاد كلشي، درتو غير في الماء هكا باش يطلق، لانه خديتو عنده مكونجلي، خديتو عنده مازال قاصح، كان دايرو في الفريغو واقيلا ولا ما عرفت. المهم خديتو مكونجلي، داكشي درتو في الماء، واخا فيه العطريه وداكشي حاولت نغسلو وندير ليه عطريه اخرى وصافي. المهم هنايا راني كنقطع البصيله ديالي باش غادي ندير لهم كما قلت لكم العشاء، وغادي نصايب هكذا بطاطا على شكل شيبس في الفران، غندير ليها العطريه والزيت وداكشي. ومن بعد غادي نمشي للدار عند حماتي، حيت تما فين غادي نتفرجوا كاملين، لانه كما كتعرفوا التلفازه مازال ما لقينا ليها ال télécommande، فضروري غنمشي اليوم نتفرج مع الدراري هكذا الويسي، كنتجمعوا تما كاملين وكنديروا صراحة واحد l'ambiance، كيكون واحد الاجواء زوينين، كتحسي براسك بحال الا راكي في شي قهوة ولا خارجه على برا. انا صراحة ما عمرني مشيت شي قهوة وتفرجت، المهم ما كيعجبنيش بزاف انا نمشي في داك الصداع بزاف وهذا، فكنفضل انه في الدار كتكوني براحتك وكل شيء. هنا كنت كنصور لكم غير مقتطفات هكذا من اخر اشواط اضافية اللي عطاونا. ما نكذبش عليكم البنات، هنا راه حنا كنغوتوا فرحانين الحمد لله، وشكرا للاسود على الفوز ديالهم، لانهم فعلا فرحونا، وان شاء الله كنتسناو منهم المزيد والمزيد من العطاء وحظ موفق في المقابلات الجاية. هذا البنات واحد المقتطف من واحد الفيديو صيفطوا لي خويا عزيز من كازا، لانه هو مسافر، عرفتوا كيوريني الاجواء في كازا كيفاش دايرين، وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم في هذا الفيديو باش نتوما تشوفوا الفرحة. انا كنظن انها كاينه في كاع شوارع المدن المغربية كاملين. فبالنسبه للمغاربة هذا النهار راه عيد، ماشي فوز، لانه فعلا كنا متحمسين وكنا على اعصابنا، وكان ماتش زوين بزاف. فان شاء الله المزيد من العطاء، وان شاء الله التوفيق للماتشات الجايين. والبنات هنا غنسالي معكم الفيديو، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، تكونوا دوزتوا معايا روتين زوين وقيته زوينة. ما تنساوش تخليو ليا commentaire، تخليو ليا رايكم في الفيديوهات، شنو بغيتوني نغير في القناة، شنو بغيتوني نزيد، فرايكم كيهمني. وخليو ليا واحد like ونقول لكم خليت لكم راحة البال، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وبسلام عليكم.